السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عقود عمل في مقاطعة كيبيك. تكلمت سابقا في اللايف وفي فيديو آخر بالنسبة لعقود العمل في مقاطعة كيبيك. اليوم جيت نشرح لكم طلبا العديد من أصدقاء القناة وفي الانستغرام تيتوصلوني تيقولوا لي كيفاش نسجلوا. دونك اليوم فيديو قصير إن شاء الله نوريكم طريقة التسجيل، والله يوفق الجميع. يلا على بركة الله. دونك بالنسبة لعقود العمل في مقاطعة كيبيك، جورني كيبيك موند فيفري غتكون فيفري 2020. بوستولي افون لو 24 جانفي كما تيبان لكم على الشاشة. دونك من هنا لو 24 جانفي إلا بغيتو تبوستيلو لي زوفر دومبلوا، مي لو بروميي اريفي بروميي سيرفي، يعني الناس اللي سباقين لي زوفر دومبلوا هما اللي يعيطوا لهم. اوكي الدراري، دونك لو كيبيك ريكروت دون بليزيور دومين كما قلنا، غادي بزاف د المجالات. دونك غادي تكون دي زونتروفي يعني دو فاسون فيرتويال اونلاين اي غراتوي، يعني ما تخلصوا حتى شي حاجه. لي دومين اللي طالبين الدراري هما لادمينستراسيون، الجيني، لوتيلري، ريستوراسيون، مانيفاكتور، فابريكاسيون، برودكسيون اوديوفيزيوال، سونتي، تكنولوجي de l'information, transport et mécanique. بالنسبة لي دات، دونك قلنا من لو 14 ديسمبر حتى لو 24 جانفيي. كومون كونسلتي لي زوفر دومبلوا غنكليكو هنا من بعد. Donc la participation est gratuite. Les autres dates à retenir entre le 1er et le 8 février, réception des convocations aux entretiens d'embauche. يعني في هاد la période, هاد la semaine, الناس اللي تقبلوا غادي يوصلهم يعني des convocations par courriel avec toute l'information pour l'entretien d'embauche اللي يكون online. من بعد entre le 14 et le 25 février, avec un entretien d'embauche, si vous êtes sélectionné, vous serez convoqué à des entretiens d'embauche en ligne directement avec les gestionnaires des entreprises. Donc هادو les dates à retenir تعقلوا عليهم باش تراقبوا لا بواط تاع كوريال ديالكم في باش ما يمشوش لي سبام ولا يمشيو لي كوريال انديزيرابل. D'accord الدراري. Donc comment bien se préparer pour l'entretien d'embauche ان شاء الله، غادي نديروا لها شي حلقة قبل ما يوصلوا هاد لي دات هادو. دونك بلا ما نتكلم عليها اليوم، لان فيها السي في، فيها بزاف تاع المعلومات اللي غادي نرجعوا لهم ان شاء الله من بعد ان شاء الله. دونك اليوم بالنسبة كما قلت لكم لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل، غنكليكيو هنايا. دونك ملي تكليكي هنايا غادي تجي فوالا غتلقى بزاف تاع لي زوفر دومبلوا، تقريبا عندنا 329 اوفر دومبلوا، تبارك الله. دونك لي دومين اللي كتار تقدر دير واحد الفلتر ولا موتور دو ريشيرش هنايا، ولا مثلا على حسب الدومين اللي بغيتي نتايا خدام، مثلا secteur de la santé, gestion, métier, transport, machinerie, l'enseignement. Donc l'enseignement في واحد تقريبا، gestion 4. دونك على حساب الدومين ديالك، مثلا فابريكاسيون غيعطيك غير الفابريكاسيون بالنسبة للناس لي سودور، ديسيناتور، استيماتور. دونك غنديرو كسبيل المثال غنمشيو مثلا سودور مثلا. السودور دونك السالير ديال السودور انيوال تيتراوح بين 47,000 حتى 55,000، اللي هو سان سالير فوق لا موين، دونك مزيان. 40 ساعة في الأسبوع. دونك لونتروتيان غيكونوا كما قلنا من 14 حتى ل 25 فيفري اون فيديو كونفيرونس. دونك اشنو طالبين بالنسبة لهاد لو بوست؟ دونك كونيسونس دي ميزور ميتريك، بون كونيسونس اون ليكتور دو بلان. دونك ميتريك مزيان هو يعني تو سكي سنتيمتر ومتر. دونك déjà pas mal parce que au Canada تيخدموا بالإنش والبوس. Fonction principale, procéder à l'assemblage de divers types d'équipements selon les plans, soudure avec les procédés MIG et TIG sur aluminium et acier inoxydable, remplir les rapports quand la production et le contrôle de la qualité, participer à l'entretien et à la préparation des machines et autres tâches. Langue باغين intermédiaire بالنسبة للفرنسية، والانجلي débutant يعني ماشي مشكل. Un test d'aptitude sera prévu dans le processus de sélection. يعني يقدروا يطلبوا منك un test ديال الفرنسية من بعد. Donc les études collégiales techniques يعني un diplôme ديال professionnel technique في la soudure مطلوب. Niveau d'expérience بين صفر حتى العامين، ولكن سيرمون ما ياخدوا صفر دونك عام وما فوق غتكون عندك حظوظ كثيرة. Précision additionnelle. Une assurance vie, assurance médicaments et dentaire payée à 100% par l'employeur. هادشي مزيان تعرفو. داكوغ، لأن لاسيرونس مهمة ليك والعائلة ديالك. الشركة سميتها لازر إينوكس أدفانس برودكسيون تانك ال تي دي.
دونك ها هي كاينه في لا بروفانس دو كيبيك. ها لاباج ديال لونتربريز اللي بغيتو تمشيو تقراو عليها قبل ما تدفعوا ليها باش تعرفوا شنو هما لي باش خدامين. ديجا عطاوك هنايا دي موكلي اللي تستعملهم في السي في تاعك، يعني الا كنتي كتبتي ليهم هادشي غادي يعيطوا لك، كتبتي ليهم شي حاجه اخرى ما باغيناش هما ما يعيطوش لك تو سامبلومون. تبوستولي وهادشي تينطبق على كلشي، يعني على الجميع ماشي غير عليك، على هاد الدومين، يعني كاع لي دومين اللي غنهضر عليهم. دونك اللي عنده ديجا ان كونت غيدير هنا كونت الكوريال والمود باس. اللي ما عندوش ان كونت خاصو يدير كريي ان كونت. دونك كريي ان كونت مثلا اوكي. دونك هنايا نقدر ندير مثلا طريقة النجاح. اوكي دونك برينون ديالي نون د فامي باش نتقيد معاهم سوميتر. Vous devez activer votre compte pour. Vous pouvez le faire avant à partir de courriel envoyé. دونك ملي دخلنا الدراري اكتيفينا وصلني واحد لو كوريال باش اكتيفي لو كونت ديالي. دونك ملي اكتيفيت لو كونت ديالي دونك غادي نجي لهاد لا بلاتفورم. دونك توصل واحد الكوريال تتكليك عليه تيعاود يصيفطك لهاد لاباج هادي تدير لو مود باس والكوريال باش دخلتي. داكوغ دونك هنايا الدراري غادي نشوف لي زومبلوا لي زيتود كانديداتور اي انتروتيان. هادشي كامل هو عندي، هادي هي لا بلاتفورم اللي عندي، هذا هو البروفايل ديالي. دونك لي زيتود مثلا ندير فورماسيون بروفيسيونيل mécanique continue. Dans quel lieu pourriez-vous vous rendre pour un entretien de sélection en vidéoconférence continue? Ok. Donc les études راني déjà جاوبت. les emplois هما هادو. مثلا نشوف اي emploi غير باش à titre d'exemple. donc assembleur soudeur. donc غادي نشوفو مثلا هاد l'emploi هو اللي عجبني غندير postuler هنايا. نقول لها واش vous serez disponible pour l'entretien d'embauche. نقول ليه oui. complétez votre profil. donc خصني ندير هنا à propos de vous جميع المعلومات اللي هي personnel. هنا compétences هنا جميع المعلومات اللي هي professionnel à compléter. révision de votre profil, choix des offres. donc هادشي اللي كاين. donc compléter غدير جميع المعلومات ديالك هنايا nationalité, le pays de résidence, la ville فين ساكن. brève présentation تكون هنا une lettre de présentation optionnelle ماشي ضروري ولكن مزيان تحط واحد البتيت بريزونطاسيون عليك. لي كوردوني ديالك ليميغراسيون واش عندك باسبور فاليد. اسبليكي نو فوتر بروجي ديميغراسيون كوبيك مزيان تعمر هاد المعلومه هنايا. افيفو ديجا فواياجي على الاكستيريور هادشي كامل عمرو الدراري عمرو كامل، يعني وي نو على حسب داكشي اللي تنطابق على كل واحد. لي لونغ غنحط مثلا ندير انترميديير اي بي انترميديير فيهم جوج مثلا. فوالا هنا قالك ليان بيرتينون لينكدين سي في روليفيت نوت. دونك اجوتي ان ليان. داكوغ الدراري هنا غدير مثلا ليان فيغ السي في تاعك. غدير مثلا السي في هنايا غدير هنايا مثلا غتكتب بان راسي هذا هو السي في ديالك مثلا. زعما لو تيتر هو لي اوبليغاتوار كما تيبان لكم. ديسكريبسيون تقدر دير مثلا كما قلت لك اوبسيونيل يعني ماشي بالضروره. ليان يو ار ال تقدر دير فيغ الكونت لينكدين تاعك ولا فيغ جوجل درايف للسي في ديالك ولا الدبلومات ولا اي حاجه زيدهم هنايا. داكوغ دير اجوتي ليا زيد واحد اخر تزيد ثلاثه لي غولفيت نوت لي ديبلوم والسي في تاعك زيد كلشي هنايا. داكوغ الدراري. دونك هادي لا فاصون باش تزيد ولا عندك فيرسيون انجليز حطها هنايا. دونك لا فيرسيون انجليز اون اور سي برودويت. دونك بوتيتر كاين دابا ان بروبليم مي تقدر تدخل ميم لا فيرسيون انجليز تاعك. داكوغ الدراري. دونك هادي من جهه ريفيزيون من بعد يعطيك واحد الريفيزيون ديال هادشي كامل العمر. من بعد دير لوفر شوازير لوفر اللي اختاريتي انفويي سوميتر. هذه هي الطريقه الدراري، يعني ما كاينش طريقه اخرى من غير هاد الطريقه هذه اللي هي سهله جدا. من بعد عندك هاد لاكاز اللي فيها لي زومبلوا اللي بوستيليتي اليوم غتبقى متبعهم هنايا واش اون كور اون تريتمون ولا سي فيني لو تريتمون با روتوني، يعني عندك سوا اون تريتمون سوا راه مقبلوكش. دونك لي زيتود الا كانت شي حاجه بور لي زيتود مي نتا تصيفط بور لي زومبلوا. هنا لي فافوري
لي زوفر دومبلوا فافوري، اون فوا تكون تتقلب على لي زومبلوا تقدر دير كور، من بعد ترجع ليهم هنايا فافوري. هاي جاتني هنايا. دونك لي زومبلوا باش ما تلفش تبقى دير مثلا دي كور لهادوك لي زوفر دومبلوا اللي في الدومين ديالك. من بعد غادي تجي هنايا تلقاهم كاملين هنايا باش تدفع لهم بشويه عليك واحد بواحد. دونك هذه الطريقه ديال التسجيل في كيبي كونتنت اللي بزاف الناس تيطلبوا. كيفاش الطريقه كيفاش نقدروا نسجلوا. دونك فوالا. دونك هذه الطريقه كومبليت، يعني من الاول حتى الاخر. دونك جيسبر تكونوا استفدتوا معنا. بروفايل، ها هو بروفايل هنايا اللي قلت لكم عليه قبيله بالنسبه يعني لي كومبيتونس هنا ديالك. وهنايا لي زانفورماسيون جينيرال خاصك تعمرهم، ولا تيقول لك عمرهم ملي تكون تدفع راه هو تيعيق وتيقول لك اجي عمرهم ليا. دونك سوا تعمرهم في هذه المرحله كما في الاول، سوا تجي هنايا وتعمرهم في البروفايل. ريغلاج دو كونت هنايا المود باس وداكشي ما تكمل دير بيه ابخي دي كونيكسيون باش تصد البروفايل ديالك. دونك هادشي اللي كاين الدراري. جيسبر تكونوا فهمتوا، يعني الطريقه سهله ماشي صعيبه، يعني عمرها لي زانفورماسيون بيرسونيل، لان بزاف اخواتي يصيفطوا لي تيقول لك الطريقه ديال فين نحط السي في. الوغ ما السي في ديالك راه وريتك دابا كيفاش تحطو. نتمنى لكم التوفيق كاملين الدراري، الله يسهل عليكم الامور. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش غير واحد الكومونتير، ضروري كومونتير، وواحد اللايك والبارطاج باش نعرفكم دائما كاينين معايا في القناة. الله يسهل عليكم كاملين وتبارك الله عليكم. السلام عليكم. مرحبا بكم الشباب، الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي مرحبا بك. الانستغرام اللي هو طريق نجاح كندا كما تيبان لكم على الشاشه. تنبارطاجي في الحياه اليوميه في كندا، ستوريات، لايفات، مجموعه من المعلومات اللي ما تنبارطاجيهاش في اليوتيوب. دونك دخلوا، مرحبا بكم، انضموا للعائله ديالي على الانستغرام طريق نجاح كندا. مرحبا بالجميع.